ببدلاتهم الزرقاء تراهم يجوبون شوارع دمشق غير مكترثين لعوامل جوية لا همهم حر الصيف ولا برد الشتاء. ساعات طويلة يقضيها عمال النظافة خلف عرباتهم يكنسون شوارع المدينة وأحياءها لتظهر بأبهى حلة. ما عطلت ولا يوم، نحن بناخذهم بعد العطل، حتى الأعياد العادية، عيد الأضحى، عيد الفطر، كمان بناخذه بعده. شغلتنا هي معودين عليها من أول ما اشتغلنا، معودين تحت الشمس تحت المطر عادي، تعودنا نحن. يمكن ما حد بيتعب مثلنا بالبلد كله. عامل نظافة شو يعني بدي أخليك عنه؟ اي والله تعبانين، ما ناخذ مو منطقة واحدة، بناخذ منطقتين. أثناء الدوام ما في عمال، يعني هاد بده يعطل، هاد بده ياخذ عائلته مشاوير كذا هيك، لذلك نحن ما يعني بدنا نضطر ناخذ منطقتين، وتعبانين يعني تعبانين، الوسخ والدنيا والعالم، يعني بتشوف الحاوي والله بتروح بتكب الأرض. عملهم الشارع، مقسمين إلى مناطق وأحياء يتجولون دون كلل أو ملل، جل اهتمامهم أن يحافظوا على نظافة المدينة رغم كثرة الأعباء. والله نحن مداومين هيك، يعني عملنا يتطلب، نحن هيك يتطلب عملنا، ما بنعطل يعني إلا يوم عطلتنا فقط، نمسك الشارع أو المنطقة ونكنسها بشكل جيد ونشيل القمامة كلياتها، وتجي السيارة بترحلها يوميا على المنوال هذا. نعطل يوم واحد بالأسبوع، بالصيف ماكلينها وبالشتاء ماكلينها، يعني كجو بالشوب ناكلها بالشوب، بتعرف يعني تحت الشوب، وبالمطر نفس الشيء، بس الحمد لله يعني شو بدنا نساوي، هاي شغلتنا يعني الحمد لله. قدر كل جهود كل إنسان يشتغل للوطن خدمة له، يقدم شيء للوطن يعني مليح، سواء بعمله سواء وين ما كان، لأنه الوطن يستاهل كل خدمة يعني. العالم هاي عم تكب زبالة، تعودنا عليها يا أخي، لأنه إذا الواحد يعني بدي يناقش العالم ليش عم تكب، ليش عم تكب، في مشاكل كثير بتصير، احنا بدنا ما لنا غير الصبر. لأولئك الذين يعملون ليل نهار لا يكترثون بأعياد ولا أيام، في عيدكم لكم منا ألف تحية وسلام.